اسمعني مليح، التاريخ مش حكاية تحكي، التاريخ وجيعة، دمعة خرجت من قلب ما حبش يركع. تونس ما تحررتش بالخطابات، تحررت بقلوب تحرقت وبنساء شدوا البلاد كيما الأم اللي تشد صغارها وقت الخطر. هذم مش أساطير، هذم بنات تونس. كي تسمع الحكاية هذه يا إما قلبك يفيق يا إما ما تحبش تونس بالحق. 1919 في برقو، فاطمة بنت بوبكر تزادت بين الجبال، جبال كاسحة كي روحها، تخبي السلاح في القفف، توصل الماكلة للمجاهدين، تغسل حوايجهم وتغسل معاهم الخوف، كل خطوة والموت يراقب. جاوا العسكر كسروا سبوا وضربوا وانتهكوا جسدها قدام دارها، الصغار تصيحوا الأرض ترج، أما فاطمة ما بكتش ما ركعتش. في معركة برقو لبست الحداد، لطخت وجهها بالرماد وقالت في سرها تونس أغلى من روحي. شدوها حبسوها، أما الحبس ما يكسرش الجبال. اليوم جبال برقو تعرفها، وفاطمة تعرف اللي تونس حرة. باب سويقة قلب تونس ينبض. 1943 أم سعد يحيى، مرأة ما كانتش طالبة المجد، كانت طالبة حرية. دارها ما كانتش دار، كانت وطن صغير، سلاح، مناشير ومقاومة. خبت بورقيبة وهو مطلوب، وهي تعرف كان يلقاوها روحها تمشي قبله. طبعت وزعت خططت، ووقت الخوف يقرب كانت تقول تونس ما تتباعش. واليوم وانتي تمشي في شوارع تونس اعرف الحرية عدات من دار أم السعد. 1954 الجنوب، الشمس تحرق أما قلب مبروكة يحرق أكثر. تخبي السلاح تحت حواليها، تمر قدام العسكر وراسها مرفوع، خبت المقاومين وحبست التسميم وخرجت تهتف. رصاص، دخان، دم، وصوتها عالي. تونس حرة ولا نموتوا الكل. تطاوين والمادة ما تنساش، والجنوب يعرف ولاده. 1947 في الجنوب، هنية بنت لطيف، دارها حصن، سلاح، دواء، تجري تخبي تواجه، وما خوفهاش الرصاص وما خوفتهاش الحبس. كانت تعرف اللي يحب تونس يستاهل الوجيعة. باجة نفسه عذبوا ولدها وحكموا على الثاني بالموت، أي أم تطيح. أما مبروكة وقفت، شدت روحها وقالت تونس ما تاكلش ولادها عبث. وولت نار وولت خوف في قلب المستعمر. هذو من نساء تونس ما طلبوش تماثيل، طلبوا بلاد تعيش. وإذا قلبك رعش وانتي تسمع راك تحب تونس، وإذا تحبها بالحق راه الدور جاك. تونس ما تتحررش مرة، تونس تتحب كل يوم.